زغرتا إهدن مش بس مدينة، هي نبض، هي أهلها، شوارعها، تاريخها، أبطالها وقديسينها. اليوم وقت نكتب فصل جديد ونشتغل سوا بإيدينا سوا لزغرتا إهدن. نحن فريق من شباب وصبايا جايين من خلفيات متنوعة، بس متحدين برؤية وحدة: بلدية نزيهة حديثة قريبة من كل الناس. سوا لزغرتا إهدن جايين نطور بأداء العمل البلدي، تحسين مسؤولية مش خيار. سوا منخطط لمشاريع بتشبهنا، بتحضننا، بتخلينا نرفع راسنا انه نحن من هون. رح نشتغل بشفافية لأنه ما في شيء أهم من سيادتكم. زغرتا بتستاهل تطوير وإنماء بسوقها التجاري وشوارعها لتكون نموذجية مثل محمية إهدن. صار لازم نحط خبرتنا بهالضيعة، ضيعتنا بتستاهل. التغيير ببلش بخطوة، وهيدي خطوتنا سوا. ترميم الأحياء القديمة بيحافظ على هويتنا، بيرجعها تنبض بالحياة. كل ملف له لجنة، كل لجنة فيها ناس بيحملوا الملف وبكفوا فيه للآخر. مش بس وعود، خطط عمل واضحة وإيد بإيد مع الناس. سوا منسمع، منرسم، منصمم ومننفذ. مش رح ننطر الدولة، فينا نشتغل نحن وانتو. أزمة النزوح ما بتنحل بالحكي والشعارات، أزمة النزوح بتنحل بالتنظيم وتطبيق القوانين. نحن مش برنامج انتخابي، نحن مشروع حياة، مشروع وفاء وانتماء لزغرتا إهدن. الضوء بالشوارع مش رفاهية، هو أمان. نحن جاهزين كرمال زغرتا إهدن. رح نحكي أقل ونشتغل أكثر. مغتربيننا ركيزة، رح نخلي صوتهم يوصل ويفيد. هويتنا هي قوتنا، ورح نشتغل لندعمها سوا. أنا جاي تحمل مسؤولية ومش لقب. بالنهاية العمل البلدي هو التزام يومي لخدمة المواطن. بلدية قريبة، شفافة، حديثة، وبتحب الضيعة مثلكن. نحن مش بس مرشحين، نحن أهل وأولاد الضيعة. سوا لزغرتا إهدن.